سلام سلام البنات، اليوم جبت لكم طبق واش نقول لكم ساهل وخفيف وبدلنا له ال look اللي هو السلق. نتكلوا على ربي ان شاء الله. داخل الطنجره تاع الفخار، انا نعشق في الاواني الفخاريه. درت حبيبه بصل صغيرة، ولا تحبي هذا الرقبي اللي رانا في وقته، بصل échalote، خليه يتحمس مليح. زيدي عليه زوج حبيبات تاع الطوماطيش ملاح كبار، زدت عليه مغرفه صغيرة تاع طوماطيش تاع باطا مركزه، وحركي غير بالعقل ما تقويش للنار، مع حبيبه فلفل دريس يمد لها هذاك شوية حرور. الحشاوش كامل للسلق هذوما يحبوا يجوا حارين، مع 3 سنينات حتى ل4 تاع الثوم، شوية نديرو هنايا وشوية نديرو في السلق. هكذا حركي غير بشوية. نزيدو عليها التوابل اللي هي ملح، فلفل الكحل، شوية عكري، راس الحانوت، والكزبر اللي انا دائما ما نستغناش عليه. نخليها تطيب غير على نار هادية، غير بالعقل هكذايا، بالعقل كيما راكي تشوفي. ونزيد عليها شوية تاع حميصه اللي كانت طايبه من قبل مع شوية تاع المعدنوس. نحركها مليح هكذا ونبدا الماء نمرقها، ما نكثرش الماء بزاف. الاواني الفخاريه دائما نقول لكم ما يحبوش الماء. درت لها كاس معمر بصح، ومن بعد زدت لها غير شوية، ماشي حاجة بزاف. هكذا خليها غير بالعقل تكتك في غردها. نروحوا للسلق. عندي زوج ربطات كبار ملاح شوية، ما ديري لهمش les tiges تاعهم من تحت، خلي غير الاوراق. زيدي عليهم شوية تاع دجاج مرحي poulet haché، حبه بيض، نفس التوابل اللي درنا، العكري، الفلفل الكحل، الملح ما تكتريش، وراس الحانوت والكزبر وشوية تاع معدنوس ولا حشيش اللي كاين. حركيهم مليح جيدا. اذا صبتيها راهي جاتك جارية زيدي لها la chapelure. La première fois درت لها مغرفه، دوكا زدت لها مغرفه واحدة اخرى حتى نحسها باللي نطمت في يدي. نبدا نشكل كويرات ماشي كبار بزاف وماشي صغار، مقدرين برك يجوا شابين هكذا في الطبسي. هو غير السلق بصح حنا بدلنا له ال look وجا ما شاء الله. هكذا نشكلو كامل كويرات حتى تخلص الكمية اللي عندي. كي تكونوا عائلة كبيرة bien sûr تكثروا، ديروا حتى 3 ربطات ولا 4 تاع السلق. رجعتهم في الفارينه مباشرة، من الفارينه نحطهم يتقلاو. سخني الزيت وحده à part، هكذا ديريهم كامل في الفارينه، ما تخليهمش بزاف الفارينه يقعدوا تمتم. من الفارينه حطيهم في الزيت باش ما يعاودوش يتشمخوا ويلصقوا. ها مليك حمرتهم ما شاء الله باش يطيب لك الدجاج من الداخل كيما راكي تشوفي. ورجعتهم لهذيك الطنيجره يا ربي واحد 5 دقائق. هاوليك الطبق تاع اليوم الله يبارك ما شاء الله، بسيط وخفيف و présentable aussi. هاوليك بالفرشيطه وريت لكم الداخل كيفاش راهو طايب ويجي مجمر. الله الله، جربوه وما تندموش. شهية طيبة.